يا حياكم الله، وجينا وياكم اليوم حتى نرويكم هذه ال BMW ال 21 X 4. بيها الباب اليسار الخلفي مثل ما تلاحظون بهذه الضربة بالكنر. ضربة قوية، وأيضا هذه فوق هاي spot، وعندنا هنا وحدة. إن شاء الله الله يمكننا نسويها. السلام عليكم. هاي بعد ما خلصناها ال X 6 رجعت ما تبين، بدون قص، بدون شيء، بدون ما تتأثر.